السلام عليكم. طبعا اليوم هاي بالهارثة راح يأذن أذان الظهر، وسمعوا الواوية شلون راح يصيحن. هسه بعد أقل الدقيقة راح يأذن، بعد 41 ثانية. يومية الصبح والمغرب والظهر بس يأذن الواوية قبل يصيحن. أنا جاي انتظر يأذن، هسه ما بقى شيء، جاي انتظره يأذن. وسمعوا ما بقى شيء راح يأذن. سمعوا هنا بهاي القصبة الواوية شلون راح يصيحن، بس انتظروا وسمعوا الواوية شلون راح يصيحن. سبحان الله، ما ادري يسبحن، ما ادري يذكرن الله، ما اعرف والله. دقيقة راح يأذن، ما بقى شيء، 12 ثانية وراح يأذن صلاة الظهر. اليوم 8 صفر. سبحان الله، هسه شوي وراح يصيحن. هسه جاي مجد راح يأذن ان شاء الله، حان موعد الاذان، بس خلي يأذن المؤذن اليمنى، بس خلي يأذن ان شاء الله. خليكم هسه ان شاء الله راح يأذن. خلنا واقفة على ما يأذن وشغله. هاي اخوان راح يأذن، راح يأذن اخوان، أذن المؤذن. بس لحظة شوية. بس خليه يكبر. اسمع اسمع صيحا، اسمع. سبحان الله سبحان الله، بس يأذن يا سبحان الله. ها قام يصيحن. سبحان الله، بس يأذن حتى الفجر والظهر والمغرب، بس يأذن الأذان يصيحن. سبحان الله. أظن هنا واوية خير من الله. بالهارثة قريت مسجد. سبحان الله، ما أدري يذكرن الله مدري شنو. هاي انتهن، بعد ما يصيحن منا للمغرب.